لو كل مرة وقعت وحسيت ان الدنيا بتقولك انك شخص فاشل، لو ابواب كتير اتقفلت في وشك، يبقى لازم تسمع الكلام ده كويس. يمكن انت مش بتخسر، يمكن ربنا بينقذك. ايوه، يمكن الحاجة اللي زعلت عليها سنين لو كانت حصلت كانت هتدمرك. خليني اسألك سؤال، كم مرة كان نفسك في حاجة معينة ودعيت ربنا كتير عشان خاطرها وفي الاخر ما حصلتش؟ وظيفة، شخص، فرصة، وقتها بس حسيت ان الدنيا ظلمتك. بس الحقيقة اللي ناس كتير بتكتشفها بس للأسف بعد سنين، ان الحاجة اللي ما حصلتش كانت رحمة من ربنا سبحانه وتعالى. كان في واحد بيحلم يسافر ويشتغل في شركة معينة بره، قدم كتير واترفض، زعل جدا وحس ان مستقبله بيضيع. وبعد سنة بس الشركة اللي كان هيسافر ليها اتقفلت، وكل الناس اللي اشتغلت فيها اتبهدلت جامد. ووقتها بس فهم ان الرفض اللي كسره كان انقاذ. احنا كبشر بنشوف لحظة، لكن ربنا شايف المستقبل كله. احنا بنشوف باب اتقفل، لكن ربنا شايف باب تاني لو اتفتح دلوقت هيدمر حياتك. عشان كده احيانا ربنا يؤخر، يمنع، يغير الطريق كله، مش عشان يعذبك، عشان يحميك. ربنا قال في القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. تخيل معايا الشيء اللي انت زعلان عليه دلوقت يمكن هو الخير الحقيقي ليك، والشيء اللي نفسك فيه لو كان حصل كان هيدمر لك حياتك. عشان كده المؤمن الحقيقي ما يقولش ليه حصل كده، لكن يقول اكيد ان ربنا اختار للاحسن. كل وجع في حياتك كان رسالة، وكل باب اتقفل كان حماية. ربنا احيانا ممكن يبوظ لك خططك لكن عشان ينقذك ويحميك. فلو الدنيا وقعتك اوعى تزعل، ولو حلمك ضاع منك اوعى تيأس، ولو الطريق اتقفل اوعى تخاف. لان الحقيقة اللي قليل يفهمها ان ربنا احيانا ما يديش اللي نفسك فيه، لانه ببساطة محضر لك حاجة احسن بكتير مما تتوقع. طمن وسيبها على الله. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة، ولو عجبتك ما تنساش اللايك والشير، ولو استفدت اكتب في الكومنتات: الرضا بالمقسوم عبادة. وصلي على النبي، وسلام.